عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كي درتو مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا ديما بخير وعلى خير. بغيت نشارك معكم واحد الكيكات كيكونوا فرديين صغارين وتيكونوا عاليين، الصراحة تيجيو زوينين. عندي المقادير: جوج بيضات، عندي 7 ديال المعالق ديال الزيت، 7 ديال المعالق ديال سنيده، 7 ديال المعالق ديال الحليب، وعندي النكهة ديال الليمون. خلاص، وهاد القويعطات باش نديرهم، وعندي جوج خمارات حمر، وحده في البيض، و vermicelle في الالوان. هذا هو ال moule فاش ندير ديال 12. الصراحة السر باش كيجيو هشاشين هذا هو الخل. غندير معلقه صغيرة ديال الخل، الصراحة كطلع الكيكه وكتجي هشيشه وزوينه. المهم الخل القديم. المهم الحليب، بسم الله على بركة الله. عندي 7 ديال المعالق، ندير 7 ديال المعالق سنيده، وعندي 7 ديال المعالق ديال الزيت. وعندي جوج بيضات راني غسلتهم. صراحة هاد الكيك كيجي زوين. انا غنسمو بالليمون، بالنكهه ديال الليمون. انا الصراحة تيعجبني الليمون، كتجي واحد النكهة زوينة. المهم راني خلطته مزيان. غندير واحد المعلقة ديال الخل، ضروري باش كيجي الكيك زوين وتيجي منفوخ وهشيش. ندير واحد جوج خمارات، واحد الفانيله، ضروري من الفانيله تعطي واحد النسمه زوينة. المهم واحد الكاس ديال العنبه ديال ال force. المهم الخليط هو هذا. المهم كاس ونص ديال ال force على حسب الدخول ديال المدرسة، الوليدات كيبغيو يديو معاهم شي حاجة. المهم هذا الكيك الصغير الصراحة تيجي زوين، ونتمنى تدخلوا عندي حبابي. راه 4 سنين وانا دايرة القناة، طالعه ب5 سنين مازال ما تفعلات لي ولا حتى حاجة. نتمنى ديروا abonner وندخلوا بيناتنا نتعاونوا، الله يجازيكم بخير. المهم راه هذه فيها 12 حبه، انا درت فيها جوج بيضات. المهم انا كل هذا غندير غير معلقه، جوج معالق. المهم غير جوج معالقات اللي غندير فيها، كل وحده غندير جوج معالقات. حبابي غندير غير بصبعي. من بعد فاش عمرتهم ودرت جوج معلقات كبارين الكيك. المهم انا هاد vermicelle راني شريته بالالوينات. نتمنى الفيديوهات كاع اللي كنحط يعجبوكم. ما تنساوش واحد ال like واشتراك باش يوصلكم كل جديد. صراحة الوليدات هكا يديهم في الصباح ولا يفطروا بهم زوينين. المهم ضروري خص يكون الفران بارد، ما يكونش سخون، خص يكون بارد. عاد ندخل اللاطه ديالي. من بعد فاش طيب انا غنوريها لكم.